السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناة محمد هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم انك حميد مجيد. خاوتي رانا في مارسي، انا من حومه من حومات في مارسي. وشو اليوم؟ يوم الجمعة، رانا رايحين. راك تشوفوا في الباطمه هذيك كاين واسمو، كاين الجامع، رانا رايحين عنده ان شاء الله. من بعدا نكملوا لكم la suite. حبينا نبداو برك بهذه نهار شباب، الشميسه هايلة راحت علينا هذيك، تحس روحك هاك في الجزائر هنا اقسم بالله. والله خاوتي غير تجي لمارسي، انا والله غير خيرت اختيار شباب، جيت لمارسي ولا غير في البلاد direct تحس روحك في الجزائر فرحان. المهم خاوتي نوصلوا الجامع ونكملوا لكم. صلوا على رسول الله ومن بعد فاصل نواصل. سلام.